وحنا نغنوا ونطبلوا، قتلناهم كامل نهار الخميس. قالت لنا نهار الخميس ماذا بيا لو كان نتوما راكم في القطب الجامعي نتكاتفوا نسيو نورغانيزيو مسيره صامته صامته، نبانو بما بيناتنا، ما كاش اللي توشينا. مسيره صامته تخليدا لروح الشهداء، تخليدا لضحايا الارهاب، تخليدا لخوتنا اللي ماتوا في البحر، الناس اللي تعاني. نهار برك، نهار برك خو هذا الغناء. ما انا مانيش contre، انا نحب الغناء كامل، بصح نهار، parce que اللي كان نقعدوا هكذا كاين عباد يقدروا يتوغلوا، يقدروا يجرونا للأسوأ، ولا راحت الأسوأ ما عندناش حل. بصح لو كان نتكاشوا بإذن الله، بصح لو كان خويا انا وزن معايا بصح شهر وحنا نغنوا، نهار ما نقدروش نسكتوا. وإلا عجبتكم l'idée شوفوا كيفاش نديروا.